السلام عليكم اخوان، لاباس عليكم؟ كلشي بخير. المهم من بعد ما لحت لكم فيديو ديال كيفاش تفلاشيو، كيفاش ديروا التحميل، يعني من بعد ما تحملوا او تحملوا في فلاش ديال Power V في ال clé ديالكم وكتفلاشيو ال récepteur وكتزاد لكم ديك Power V، l'option ديال Power V. غنوريكم كيفاش تدخلوا الشفرة ديال Power V او ال clé اللي كيكون موجود ان شاء الله. كتلقاو دائما كل يوم كتلقاو clé جديد او كود جديد، كل نهار كود ديالو جديد. غادي كتلقاوه في najmsat.com، najmsat2017.com. غتلقاو فيها الشفرة في la page الاولى، غتهبطوا شوية تلقاو الشفرة ديالها مكتوبه، غتدخلوا لها وغتلقاو ديروا تقيدوا الشفرة ديالها، ومن بعد تدخلوهم في بلاصة القناة ديالكم، لا تدخلوا لها الكود ديالها. نوريكم ان شاء الله بالصور كيفاش تدخلوا ال clé وتزيدوا الكود وتفتحوا القناة ديال BW TV ديال المانيا اللي كاينه في النايسات وكاينه في الهوت بيرد. نفس الكود كيدخل في النايسات وفي الهوت بيرد، كتحل بكود واحد. بسم الله، نبداو بالصور. السلام عليكم. اولا تندخلوا الموني، تمشيو ل outils، تنهبطوا هبطوا حتى تلقاو case، تندخلوا ليها. من بعد ما تندخلوا ليها تندخلوا تلقاو case، تندخلوا لها تلقاو، تمشيو l'option الثانية، case options. case options بالنسبة لي تنهضر على النجم، الناس اللي عندهم السامسات، وتقريبا نفس الطريقة، غير كل واحد ال programme ديالو كيفاش داير، كل récepteur ال programme ديالو كيفاش. المهم نفس الطريقة، كتبعوا غير هذه الطريقة. كتكتب outils case، كتدخلوا ال case options، كتكليكيو عليها، من بعد كتلقاو key editor. هاد key editor كتكليكيو عليها باش كتدخلوا بلاصة اللي بلاصة ديال بحال مثلا ال BISS وال Cryptwerk داكشي، كتدخلوا لها، كتكليكيو عليها، كتدخلوا لها هادشي. من بعد ما كتكونوا فلاشيتو ال récepteur ديالكم بفلاش ديال Power V باش كتزاد لكم ديك l'option. ملي كتزاد لكم كتدخلوا هاد key editor، هنا كتقلبوا ال BISS وداكشي، كتلقى هاد Power V. هاد Power V هي اللي كتزاد لكم بالنسبة اللي ما كانوش عندهم يديروا فلاش وتزادت عندهم، تيدخلوا لها باش يدخلوا الكود. ولكن حاجة بغيت نقول لكم، هو قبل ما تدخل هنا كتكون اختاريتي القناة، بحال دابا القناة ديك BW TV اللي كاينه في النايسات وفي الهوت بيرد، بحال غتخدمها، كديرها كتخدمها بحال كتخدمها، كتبان لكم الصورة ما كايناش، يعني الصوت ما كاينش، الصورة ما كاينش حيت ما خداماش، خصها الكود. كتخليها وكتدخل الموني، كتدخل الموني كتمشي لهاديك l'option، هاد les étapes اللي وريتكم كاملين حتى كتوصل هاد Power V. ملي كدير Power V كتكليكي عليها، من بعد ما كتكليكي عليها كيخرج لكم هاد بلاصة ال key، بلاصة الكود. عندكم هي جوج ديال les codes، ال code الاول key 0 key 1. كتدخل key 0 كتكليكي عليه، ها هو تيعطيكم هنا بلاصة الكود. كتدخلوا الكود هنا اللي عندكم ديال key 0، حيت معلمين key 0 key 1. كتدخل key 0 كتقيد، كتدخل الكود هنا كامل ب les alphabets وبالارقام وداك الشيء على حسب الكود كيف داير عندكم. ومن بعد كتكليكي على OK. ملي كتكليكي OK كيتميموريزا، كيدخل، كتخرج وكتمشي ل key 1، كتمشي ل key 1 كتكليكي عليه حتى هو. ملي كتكليكي عليه تيعطيك ها هو ال key 1، تيعطيك بلاصة الكود ديالو والكود الثاني. ملي كتدخل الكود الثاني كتسالي وكدير OK. ملي كدير OK كيتميموريزا صافي وكتخرج. ملي كتخرج صافي كتخرج، كتولي القناة مفتوحة، كتفتح لكم باذن الله. كنتمنى تكونوا استفدتوا وعرفتوا كيفاش، يعني شي حوايج بسيطة وسهلة، ماشي شي حاجة صعيبة. وشكرا.